نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. تكلمنا في الدرس الماضي عن أنواع الأفعال، وقلنا إن أنواعها ثلاثة، وهي الفعل الماضي وفعل الأمر والفعل المضارع. في قوله تعالى: قل أعوذ برب الفلق، عين لنا الأفعال يا ناصر في هذه الآية. قل أعوذ برب الفلق. قل فعل أمر مبني على ماذا؟ مبني على السكون. غيره في نفس الآية. أعوذ نوعه أعوذ أنا، ماذا يكون؟ ماضي ولا مضارع ولا أمر؟ مبدوء بماذا؟ تسهل عليك يعني. أول حرف في الفعل الهمزة، هذا دليل على أنه مضارع، فعل مضارع. قلنا العادة أن الفعل المضارع يبدأ بالهمزة أو بالياء أو بالنون أو بالتاء. طيب في الآية الثانية: من شر ما خلق، عين لنا الأفعال يعني. خلق نوعه فعل ماضي مبني على الفتح. لماذا بني على الفتح؟ لأنه مجرد، لم يتصل به شيء. ومن شر غاسق إذا وقب يا راشد. ومن شر غاسق إذا وقب، أين الفعل في هذه الآية؟ شر وقب، ما نوعه؟ فعل ماضي مبني على ماذا؟ وقب، مبني على الفتح. ناصر: ومن شر حاسد إذا حسد. حسد ما نوعه؟ فعل ماضي مبني على الفتح. طيب، قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أين الفعل في هذه الآيات؟ نعم، يلد، ما نوعه؟ فعل مضارع. كيف عرفت أنه فعل مضارع؟ بدأ بالياء. لا، وفي علامة أيضا. لم، أداة جزم، لا تدخل إلا على الفعل المضارع. والفعل هنا هل هو معرب ولا مبني؟ مبني. قلنا الفعل المضارع يبنى متى؟ إذا اتصل به أحد شيئين: إما نون الإناث أو نون التوكيد. هل اتصلت إحداهما بهذا الفعل؟ إذن هو معرب، فنقول مجزوم علامة جزمه السكون. طيب في الآية التي بعدها: ولم يكن له كفوا أحد. نعم يكن، نوعه مجزوم، علامة جزمه وعلامة جزمه السكون. طيب، نبدأ بدرس اليوم، وهو ما ذكره المؤلف في الكتاب. قال عندك النواصب 10. من يوزع هذه الأوراق؟
بقي معك نسخة؟ تكلم المؤلف في الكتاب، قال عندك النواصب 10 وهي أن ولن وإذن وكي ولام كي ولام الجحود وحتى والجواب بالفاء والواو وأو. هذه أدوات النصب. بالنسبة لأن ولن وإذن وكي، هذه أدوات تنصب الفعل المضارع بالاتفاق بالإجماع. هذه الأدوات تدخل على الفعل المضارع فتنصبه بلا خلاف بين النحاة. هذه الأدوات الأربعة: أن ولن وإذن وكي. بقي عندنا لام كي ولام الجحود وحتى والجواب بالفاء والواو وأو. هذا ما ذهب إليه المؤلف من أنها تنصب، هذه الأدوات تنصب الفعل المضارع، وهو مذهب كثير من الكوفيين. وأما البصريون فيرون أن الفعل المضارع الذي يأتي بعد هذه الأدوات منصوب بأن مضمرة إما جوازا أو وجوبا، بعد لام كي اللي هي لام التعليل، وبعد لام الجحود التي تسمى لام النفي، وبعد حتى، وبعد الفاء والواو وأو، بضوابط وشروط مذكورة في هذه الورقة. أما بالنسبة للأدوات المتفق عليها مذكور عندك في الورقة، قال ينصب الفعل المضارع إذا تقدمته إحدى النواصب التالية. الأداة الأولى أن، قال عندك حرف مصدري ونصب واستقبال. والمثال أريد أن أسافر، هذا في المستقبل. ما معنى حرف مصدري؟ نحوله إلى مصدر مؤول، ثم نحوله إلى مصدر صريح. إذن أن هنا نصبت الفعل المضارع. أسافر فعل مضارع منصوب علامة نصبه الفتحة. وأيضا الجملة دالة على الاستقبال، أريد أن أسافر يعني في المستقبل القريب أو البعيد. وأيضا هنا مصدري، يعني أن يؤول الفعل المضارع مع أن بمصدر، فيكون قولك أريد أن أسافر حوله إلى مصدر صريح فتقول أريد السفر. سافر يسافر، المصدر سفر. فهنا أن مع الفعل المضارع يؤول إلى مصدر. أن مع الفعل المضارع يسمونه مصدر مؤول، ثم يحول إلى مصدر صريح فتقول أريد السفر. ولذلك سموه حرفا مصدريا، يعني أن تؤول أن مع الفعل بعدها إلى مصدر. الحرف الثاني لن، حرف نفي ونصب واستقبال. لن يفلح الكافرون، نفي فلاح الكافرين. ونصب الفعل المضارع بعدها منصوب، علامة نصبه الفتحة الظاهرة على آخره. واستقبال يعني في المستقبل، لن يفلح الكافرون. الأداة الثالثة إذن، حرف جواب وجزاء لكلام يقع قبلها. نحو إذن أكرمك. أكرمك فعل مضارع منصوب علامة نصب الفتحة الظاهرة على آخره، جوابا لمن قال أريد أن أزورك. جاء شخص قال أريد أن أزورك، فقلت له إذن أكرمك، أجبته بهذا الجواب، إذن أكرمك. اشترطوا فيها 3 شروط حتى تكون ناصبة للفعل المضارع بعدها. ذكروا فيها 3 شروط، قال وهي تنصب الفعل المضارع ب3 شروط: أن تكون في صدر الجملة،
عندما يجيبك يبدأ بهذا الحرف أو بهذه الأداة، فيقول إذن أكرمك، هنا تكون ناصبة. لكنه لو لم يبتدئ بها فهنا لا تنصب الفعل المضارع. مثلا لو قال أنا إذن أكرمك بضم الميم، تكون هنا غير عاملة لأنها لم تأتي في أول الجملة. الشرط الثاني أن تكون متصلة بالفعل، يعني يأتي الفعل بعدها مباشرة بدون فاصل. فلو قال مثلا إذن أنا أكرمك أو إذن سوف أكرمك، فصل بين إذن والفعل بفاصل، فهنا لا تكون ناصبة ويكون الفعل مرفوعا وعلامة رفعه الضمة. الشرط الثالث أن يكون الفعل مستقبلا، أريد أن أزورك فتقول إذن أكرمك، يعني إذا زرتني في المستقبل، في المستقبل. هذه يعني أهم الشروط التي ذكروها فيما يتعلق بإذن الناصبة. إذا اختل واحد من هذه الشروط فإنها لا تكون ناصبة ويكون الفعل المضارع مرفوعا. الأداة الرابعة والأخيرة من الأدوات التي اتفق النحاة على كونها ناصبة كي. قال عندك حرف مصدري ونصب، حرف مصدري ونصب واستقبال، مثل أن، لكنها هي تفيد التعليل. حرف مصدري ونصب واستقبال، وتستعمل مع لام الجر مذكورة نحو جئت لكي أتعلم. أتعلم فعل مضارع منصوب وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة على آخره. ما الذي نصبه؟ الأداة كي. حوله إلى مصدر، ماذا تقول؟ مثل ما حولنا الفعل أسافر مع أن إلى مصدر صريح، أيضا نحول كي مع الفعل أتعلم إلى مصدر صريح. جئت للتعلم، تعلم يتعلم تعلما، يعني جئت للتعلم. هذا معنى قولهم إنه حرف مصدري. أو مقدرة نحو جئت كي أتعلم، جئت كي أتعلم. هنا يقول حرف اللام غير موجود لكنه يقدر، لأنك عندما تحول هذه الأداة مع الفعل المضارع إلى مصدر صريح ماذا ستقول؟ جئت التعلم، قال لابد أن تأتي باللام الدالة على التعليل حتى يستقيم الكلام، جئت للتعلم. فلذلك إذا ذكرت فهذا هو المطلوب، وإن لم تذكر فإنها تكون مقدرة. هذه الأدوات هي التي تنصب الفعل المضارع بالاتفاق، ما عدا ذلك من الأدوات ففيه خلاف بين النحاة. المؤلف رحمه الله تعالى يرى رأي الكوفيين في هذه المسألة، وهو يعني الرأي الأسهل والأيسر والأبعد عن التكلف، خاصة للطلاب المبتدئين، أن يكون مثلا الفعل المضارع بعد هذه الأدوات التي سنذكرها الناصب لها هي هذه الأداة، إما الواو أو لام الجحود أو حتى أو الفاء أو الأداة أو. طيب، قال عندك ينصب الفعل المضارع بأن مضمرة جوازا في موضعين ووجوبا بعد عدد من الأدوات. الجواز قال عندك بعد لام التعليل، وتسمى لام كي، بعد اللام لوحدها بدون كي
بعد اللام لوحدها. قال تعالى وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم. عندنا الفعل المضارع تبين دخلت عليه لام التعليل، فيكون الفعل المضارع هنا منصوبا وعلامة نصبه الفتحة بدخول لام التعليل عليه. يعني ما العلة في إنزال الذكر؟ ما السبب في ذلك؟ لتبين للناس ما نزل إليهم، لأجل أن تبين للناس ما نزل إليهم، ولذلك سميت لام التعليل. الكوفيون يقولون إن الفعل المضارع منصوب بلام التعليل، الناصب له لام التعليل. وتلاحظ هنا أن يعني هذا القول سهل، بينما البصريون يقولون إن الفعل المضارع منصوب بأن مضمرة جوازا بعد اللام. التقدير قال وأنزلنا إليك الذكر لأن تبين للناس ما نزل إليهم. لام التعليل يعني السبب، يعني عندهم يعني علل كثيرة في ذهابهم إلى هذا المذهب. من ضمن الأسباب يقولون إن لام التعليل، اللام التي تدل على التعليل، الأصل أنها هي لام الجر التي تدخل على الأسماء ولا تدخل على الأفعال، أن الجر من خصائص الأسماء. ومن حروف الجر اللام التي تدل على التعليل، مثل أن تقول جئت للدراسة، يعني جئت لأجل الدراسة، فهذه اللام مختصة بالأسماء فلا تدخل على الأفعال. فلأجل ذلك نحن نقول إن الفعل المضارع منصوب بأن مضمرة بعد لام التعليل. وقدروا أن، قالوا لأن أن هي يعني أقوى أدوات النصب، وهي كما يقولون أم الباب، يعني هي أول ما يذكر في أدوات النصب وهي الأنسب للسياق. لكن كما قلت لك قد يكون يعني قول الكوفيين أسهل وأيسر، وبعض النحاة وبعض من يكتب في قواعد اللغة العربية تجده يعني في المراحل الأولى يقرر مذهب الكوفيين، يقول هذا أسهل وأيسر على الطلاب. لكن نحن نوضح هذا وهذا حتى يكون الإنسان على بينة على بصيرة. لكن المعمول به في أكثر كتب النحو كتب الشروح هو مذهب البصريين، وأكثر ما يدرسه يتعلمه الطلاب في المراحل الثانوية والجامعية ويقرره يعني الأساتذة هو مذهب البصريين، لأنه يعني أقوى وأدق، لكن فيه شيء من يعني إعمال الذهن وإعمال الفكر. ثم قال عندك وإن وقعت بعدها لا النافية وجب إظهار أن، وجب إظهار أن. هنا يقول الأصل أن تكون مضمرة، لكن في حالة واحدة فقط يجب أن تظهر أن، إذا وقعت بعدها لا النافية وتدغم لفظا وكتابة مع لا. قال تعالى لئلا يكون للناس، في أصل الكلام لأن لا يكون للناس، لأن لا يكون للناس. لكن قال هنا أدغمت أن مع لا لتقاربهما في يعني المخرج، قال لئلا، لكنها هي في الحقيقة ظاهرة بدليل وجود الهمزة، لكن النون أدغمت مع لا كما هو معروف في علم التجويد أنها كثيرا ما تدغم مع لا التي تأتي بعدها، لكنها هي في الحقيقة ظاهرة بدليل وجود الهمزة. طيب هذه الحالة الأولى، الحالة الأولى التي تضمر أن بعد لام التعليل. الحالة الثانية إذا وقعت أن بعد أحد أحرف العطف، الواو الفاء ثم أو، والمعطوف عليه اسم خالص من معنى الفعل كالمصدر، المصدر أكلا
شربا، قياما، قعودا، لبسا، اجتهادا، ذهابا، إيابا، كل هذه المصادر. يعني أن يأتي حرف العطف ويسبق بهذا المصدر، ثم يأتي بعد حرف العطف فعل مضارع، فهنا يجب نصب الفعل المضارع. والخلاف في الناصب له، هل هو أن كما هو مذهب البصريين، أو هذا الحرف كما هو مذهب الكوفيين. المثال الواو، قال عندك اجتهاد وأنجح خير من كسل يعقبه فشل. هذه الجملة، اجتهاد وأنجح خير من كسل يعقبه فشل. أين المصدر هنا؟ اجتهاد، جاء بعده الواو، وبعد الواو جاءنا فعل مضارع. هذا الفعل المضارع يجب أن ينصب، يجب أن ينصب. لكن الخلاف في الناصب له، هل نقول إن الواو هي الناصب أو أن مضمرة جوازا بعد الواو، فيكون التقدير اجتهاد وأن أنجح خير من كسل يعقبه فشل. نعم. كيف؟ من الفعل عموما، من الفعل عموما. المصدر يدل على معنى فقط، لكنه لا يدل على ما يدل عليه الفعل من الزمان الماضي الحاضر والمستقبل. فإذا قلت قيام، هذه الكلمة دلت على القيام، لكن هذا القيام متى؟ في الماضي، في الحاضر، في المستقبل. هذه الكلمة بحد ذاتها لا تدل على زمن، قيام، قعود، شرب، أكل، جلوس، ذهاب، إياب إلى آخره. تدل على معنى من المعاني، لكنه غير مقترن بزمن. طيب، نعم. إلا اسم. المصادر كلها أسماء، كل المصادر في اللغة العربية أسماء، دليل وجود التنوين. الثاني قال عندك الفاء، سعيك فتنال المجد خير من راحتك وإهمالك. أين المصدر؟ سعيك، جاء بعده حرف الفاء، ثم جاء بعده فعل مضارع. هذا الفعل المضارع منصوب، علامة نصبه الفتحة، كما قلنا رأي الكوفيين منصوب بالفاء، ورأي البصريين منصوب بأن مضمرة جوازا بعد الفاء. فأن تنال المجد خير من راحتك وإهمالك، خير من راحتك وإهمالك. الثالث ثم، مجيئك ثم نذاكر خير لنا. أين المصدر؟ مجيئك، والحرف ثم. الفعل المضارع نذاكر فعل منصوب، فعل مضارع منصوب علامة نصبه الفتحة، والناصب له إما أن نقول ثم، وإما أن نقول أن مضمرة بعد ثم، ويكون التقدير مجيئك ثم نذاكر، يعني ثم أن نذاكر خير لنا. نعم. لا، مصدر اسم، المصدر يكون اسما. في اسم، كل المصادر أسماء، كل المصادر أسماء. نعم. كيف؟ يكون مبتدا، يكون مبتدا. الأداة الأخيرة أو، قال تعالى وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا. وين المصدر؟
واحدة. أو يرسل، هذه الأداة أو. الفعل المضارع يرسل منصوب وعلامة نصبه الفتحة، والتقدير أو أن يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء. مذهب المؤلف هنا أن هذه الأدوات هي الناصبة. البصريون يقولون لا، إن الناصب هي أن المضمرة. لماذا؟ قالوا لأن الواو والفاء وثم وأو هي في العادة غير عاملة، لا تعمل شيئا، لا تعمل نصب، لا تنصب ولا تجزم، إنما هي أدوات عطف، مثل ما تقول جاء محمد وخالد. جاء محمد وخالد. محمد فاعل والواو حرف عطف، وخالد معطوف على محمد مرفوع. ما الذي رفعه؟ الفعل المذكور في أول الجملة جاء. أما الواو هذه فهي كما نقول هي يعني واسطة بين المعطوف والمعطوف عليه، لكن هل لها عمل؟ هل هي التي رفعت الفعل بعدها؟ لا. كذلك القول في الفاء وثم وأو، فلذلك هم يقولون إن الفعل بعدها منصوب بأن مضمرة. الأمر الآخر أنهم يقولون إن هذه الحروف مشتركة بين الاسم والفعل، يعني تدخل على الاسم وتدخل على الفعل، مثل ما تقول جاء محمد وخالد. الواو دي دخلت بين اسمين، ومثل أن تقول محمد يقعد ويقوم مثلا، أو محمد يقعد ويقوم خالد. الواو هنا وقعت بين فعلين. والقاعدة عندهم أن الحرف المشترك الذي يدخل على الأسماء ويدخل على الأفعال أنه لا يعمل غالبا، ليس له أثر في العمل، لا يرفع ولا ينصب ولا يجزم، كما نقول مثلا في هل التي تأتي للاستفهام، حرف مشترك يدخل على الاسم وعلى الفعل، لكن لا محل له من الإعراب ولا أثر له العمل فيما بعده. كذلك همزة يعني الاستفهام أيضا لا أثر لها، تشترك بالدخول على الفعل وعلى الاسم، فتقول مثلا أمحمد حاضر، وتقول أيضا أيحضر محمد معنا اليوم، دخلت على فعل ودخلت على اسم، فلذلك هم يقولون إنها لا تعمل. فلأجل ذلك نصبوا هذه الأفعال المضارعة بأن المضمرة بعد هذه الحروف. وكما قلت لك سابقا، يعني الأخذ برأي الكوفيين في البداية يكون أسهل وأبعد عن تشتيت الذهن. هذا بالنسبة للجواز. أما بالنسبة للوجوب قال عندك بعد حتى، يعني معنى الجواز هنا يجوز لك أن تذكر أن، ويجوز أن تحذفها، فتقول اجتهاد وأنجح خير من كسل يعقبه فشل، ويجوز أن تقول اجتهاد وأن أنجح خير من كسل يعقبه فشل. كل هذا جائز، أن تذكر أن وأن تحذفها، وكذلك في بقية الأمثلة. أما بالنسبة للوجوب فيقولون أن هنا لا يجوز إظهارها، لا يجوز إظهارها بعد هذه الأدوات، ولهم تعليلات كثيرة في كل أداة بحد ذاتها، يعني كل أداة لها تعليل يخصها لا يكون في الأداة الأخرى. مذهب المؤلف في هذا بعيد عن هذه الإشكالات وبعيد عن هذه الخلافات، يعني أعطاك رأيا سهلا.
وهو أن يكون الفعل المضارع منصوبا بهذه الأدوات بدون أن نقول أن مضمرة أو غير مضمرة، أو الإنسان يعني يفكر ما الذي نصب هذا الفعل المضارع وما الذي لم ينصبه وكيف نصب هذا الفعل المضارع. خلاص عندك الأداة فتقول منصوب بهذه الأداة. هذا ما ذهب إليه المؤلف. الأداة الأولى حتى التي تفيد الغاية، نحو صم حتى تغيب الشمس. وش المعنى؟ وش معنى الغاية؟ الغاية بمعنى إلى، يعني صم إلى أن تغيب الشمس، استمر الصيام نهايته غايته غياب الشمس أو غروب الشمس. هذا معنى الغاية. فيكون هنا فعل المضارع منصوب وعلامة نصبه الفتحة. الناصب له إما أن نقول حتى كما قال المؤلف، وإما أن نقول منصوب بأن مضمرة وجوبا بعد حتى، يعني صم حتى أن تغيب الشمس كما هو مذهب البصريين. أو حتى التي تفيد التعليل، يعني حتى قد تفيد الغاية وقد تفيد التعليل، نحو أنصت حتى تفهم الدرس. هي تفيد الغاية أو أنها تفيد التعليل؟ الأقرب أنها تفيد التعليل، يعني أنصت لأجل أن تفهم الدرس. إذا صرت تتكلم وتتحدث هذا يكون فيه تشويش فلا تستطيع أن تفهم الدرس. نعم. هي محتمل أن يكون، لكن الأقرب أنها للتعليل، أن عدم إنصاتك هذا يشوش عليك ويشوش على غيرك، فلا يحصل هناك فهم لهذا الدرس. هذه الأداة الأولى التي ينصب الفعل المضارع بعدها وجوبا بعد حتى، التي تفيد التعليل أو تفيد الغاية الثاني الأداة الأخرى لام الجحود، ويسميها بعضهم لام النفي. وهذا كما قال كثير من النحاة إن هذا من إطلاق العام أو إطلاق الخاص على العام. لام الجحود يعني يقصدون بها لام النفي، والجحود قد يكون نفيا وقد يكون غير نفي، يكون يعني إنكار. الأصل في كلمة الجحود بمعنى الإنكار، ويدخل في الإنكار النفي. فهذا من إطلاق العام على الخاص. هم يقصدون بلام الجحود لام النفي، فأطلقوا العام وأرادوا الخاص، أرادوا جزءا منه وهو النفي. قال عندك هنا ما الضابط فيها؟ كيف أعرف لام الجحود؟ يؤتى بها لتأكيد النفي بعد كان أو يكون المنفيتين، هذا الضابط فيها. ليست كل لام تدخل على الفعل المضارع نسميها لام الجحود، لا، المسبوقة إما بكان أو يكون. وأيضا كان ويكون يشترط فيهما أن تكونا منفيتين، نحو قوله تعالى وما كان الله ليظلمهم. عندنا كان سبقت بنفي وهو ما، ثم جاء بعدها لام الجحود ليظلمهم، بعدها الفعل المضارع. هذا الفعل المضارع منصوب وعلامة نصبه الفتحة، إما على رأي المؤلف بلام الجحود هي الناصبة، أو بأن مضمرة وجوبا بعد لام الجحود. والآية الثانية لم يكن الله ليغفر لهم. عندنا يكن سبقت بأداة نفي وهي لم، ثم جاء بعدها الفعل المضارع يغفر لهم، فنقول فعل مضارع منصوب علامة نصب الفتحة إما بلام الجحود أو أن
المضمرة وجوبا بعد لام الجحود. بعد ذلك الأداة اللي هي فاء السببية كما ذكرها المؤلف بقوله الجواب بالفاء، يقصد بها فاء السببية أو واو المعية. فاء السببية التي تدل على سبب وعلى علة، نحو قولك لم ترحم فترحم، يعني أنت لم ترحم الناس، فلأجل ذلك وبسبب ذلك لم ترحم، لم يرحمك الناس، يعني لم يحصل منك رحمة، فبسبب ذلك لم يرحمك الناس، ارحمهم حتى يرحموك. فعندنا الآن الفعل المضارع ترحم. أنا وضعت خط تحت ترحم، لا هذا الخط يخطئ، وضع خطأ. الخط يوضع تحت كلمة فترحم. فترحم هذا فعل مضارع منصوب، علامة نصبه الفتحة، إما بفاء السببية التي هي الناصبة، أو بأن مضمرة وجوبا لم ترحم فأن ترحم. لكن يشترط أن يسبق أو تسبق الجملة بنفي أو طلب. هنا سبقت بماذا؟ نفي. لم أداة نفي، يعني ليس أي فعل مضارع تتصل به الفاء مباشرة نقول منصوب، لا، لابد من هذه الضوابط، تكون الفاء دالة على السببية، دالة على السببية. والثاني أن تسبق بنفي أو طلب، مثل أن تقول يقوم محمد فيقعد خالد، هذا فعل مضارع دخلت عليه الفاء، هل نقول إنه منصوب؟ لا، لأن هذه الفاء ليست السببية، إنما مجرد العطف فقط. لا بد من هذه الضوابط حتى نعرف الفعل المضارع المنصوب. الثاني قال لا تذنب فتعاقب. تعاقب فعل مضارع منصوب وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة على آخره، الناصب له إما الفاء السببية، وإما منصوب بأن مضمرة وجوبا فأن تعاقب، وهذه فاء السببية. لا تذنب فبسبب ذلك يحصل لك العقاب. طيب سبق بنفي أو طلب؟ سبق بطلب، سيأتي توضيح الطلب. بعضكم يقول هذا نهي وليس طلب، لكن سيأتي توضيح الطلب. يعني هو النهي في الحقيقة طلب، تطلب منه ألا يفعل، تطلب منه ألا يفعل، فيسمونه طلب من هذه الحيثية. الثاني أو المثال الثالث ليت لي مالا فأتصدق به. ليت لي مالا فأتصدق به، فعل المضارع عندنا تصدق، فعل مضارع منصوب على نصب الفتحة، والناصب لا إما الفاء أو أن مضمرة وجوبا، فأن أتصدق سبق بماذا؟ بتمني، والتمني نوع من أنواع الطلب، نوع من أنواع الطلب. زرني فأكرمك. أكرمك فعل مضارع منصوب على نصب الفتحة إما بالفاء وإما بأن مضمرة وجوبا. زرني فأن أكرمك سبقت بطلب، يعني زرني وبسبب ذلك يحصل لك الإكرام، والطلب هنا الأمر، زرني تأمره بالزيارة. قال تعالى يا ليتنا نرد ولا نكذب بآيات ربنا. ولا نكذب المضارع منصوب، الناصب له إما الواو وإما أن مضمرة، ولا أن نكذب بآيات ربنا. هذه الآية أيضا أو هذا الفعل سبق بطلب وهو التمني ليت. ومن الأمثلة
أيضا لا تنهى عن خلق وتأتي مثله، عار عليك إذا فعلت عظيم. هنا تأتي جاءتنا واو المعية، يعني لا تجمع بين هذين الأمرين، النهي عن خلق معين وتصحبه بالإتيان بمثل هذا الخلق الذي تنهى عنه. لا تجمع بين هذين الأمرين. فعل مضارع منصوب إما بالواو أو بأن مضمرة، وأن تأتي سبق بطلب وهو لا الناحية، هذه دلتنا على الطلب، يأمره بأن لا يفعل. هذه فاء السببية حتى لام الجحود، وفاء السببية واو المعية إذا سبقت بنفي أو طلب. الأداة الأخيرة أو العاطفة إذا كانت تصلح مكانها إلا الاستثنائية، نحو لأقتلن الكافر أو يسلم، هذه أو فعل مضارع جاء بعدها فعل مضارع منصوب علامة نصب الفتحة، إما منصوب بأو أو منصوب بأن مضمرة أو أن يسلم، بشرط أن تكون أو هذه بمعنى إلا الاستثنائية، يعني لأقتلن الكافر إلا أن يسلم، إلا أن يسلم، فهنا لا أقتله. إذا كانت بهذا المعنى فالفعل المضارع بعدها يكون منصوبا إما بأو أو بأن مضمرة وجوبا. أما إذا كان معناها غير هذا المعنى الفعل المضارع بعدها يكون له حكم آخر، أو أن تكون هذه الأداة أو بمعنى إلى، نحو لأستسهلن الصعب أو أدرك المنى فمن قادت الآمال إلا للصابرين، يعني لأستسهلن الصعب إلى أن أدرك المنى، أستمر في استسهال الصعب ويعني ومجاوزة كل شيء صعب إلى أن أصل إلى الشيء الذي أريده أو أتمنى، لا أقف عند حد حتى أصل إلى ما أريد. فهنا الفعل المضارع منصوب إما بأن مضمرة أو بأو، وعلامة نصب الفتحة الظاهرة على آخره. طيب قد يسأل سائل يقول كيف أعرف؟ طبعا هو الفعل المضارع بعد أو منصوب، لكن ربما يعني بعضهم يقول كيف أعرف إن أو بمعنى إلى أو بمعنى إلا؟ هذا من ناحية المعنى ليس له علاقة بالإعراب، يعني أي سواء جاءتك هذه الجملة لأقتلن الكافر أو يسلم، أو الجملة الثانية استسهلن الصعب أو أدرك المنى، فعل المضارع منصوب في كلا الحالتين. لكن كيف أفرق بينهم؟ كيف أقدر إلى أو متى أقدر إلى ومتى أقدر إلا؟ ناصر. لو قدرت إلى ما يستقيم. يعني تقصد السياق، يعني إذا قلت لأقتلن الكافر إلى أن يسلم يستقيم هذا الكلام. القتل مرة واحدة يقتله فيموت، لكن ما يأتي على مراحل. فهم يقولون بعض الشراح يقول إذا كانت أو تفيد أن هذا الشيء يأتي على مراحل وعلى درجات فتكون بمعنى إلى، وإذا كان يأتي هذا الشيء دفعة واحدة فتكون بمعنى إلا. فقولك لأقتلن الكافر أو يسلم يعني إما قتل أو إسلام، فتكون بمعنى إلا.
لكن قوله لأستسهلن الصعب أو أدرك المنى، استسهال الصعب يأتي على مراحل، تستسهل هذا الأمر وهذه القضية ثم تتجاوزها إلى مرحلة أصعب، ثم تتجاوزها إلى أن تصل إلى الشيء الذي تريده. فهنا تكون الأداة أو بمعنى إلى، يعني أستمر في استسهال الصعب، وكل شيء صعب أحاول أن أتجاوزه إلى أن أصل إلى منعي وإلى ما أريد. طيب إذا قلت لا أقاتلن الكافر أو يسلم، أو هنا بمعنى إلى ولا بمعنى إلا؟ لا أقاتلن، ما هو أقتل، أقاتلن. إلى أن يسلم. القتل مرة واحدة تقتل ويموت، المقاتلة لا، مدافعة بينك وبينه، مفاعلة على وزن مفاعل، يدافع عنك، مرة تضربه مرة يضرب، إلى أن تصلوا إلى نهاية أو إلى حد معين. ما يأتي هذا الشيء دفعة واحدة. فهذا يفيدك من ناحية المعنى. أما من ناحية الإعراب فهو واحد، إذا كانت بهذا المعنى أو بهذا المعنى فالفعل المضارع بعدها منصوب. طيب ما المراد بالطلب؟ المقصود بالطلب هنا في هذا الباب هو ما جمعه الناظم في البيت في أسفل الصفحة. عندك قال في أعلى الصفحة رقم 3 في جواب نفي أو طلب، طيب لك رقم 1، كتبت لك تحت في الأسفل قال الناظم مر وادعو وانهى وسل واعرض لحظهم تمنى وارجو كذاك النفي قد كمل. 9 أشياء أو 8 أشياء هي المرادة بالطلب. مر يعني الأمر، ادعو يعني الدعاء، انهى يعني النهي، سل السؤال، اعرض هذا يسمونه العرض، والغالب في أداة العرض أن تكون ألا هي أداة العرض هذه. تعرض عليه تقول ألا تزورنا، ألا تأتينا، ألا تجلس معنا، هذا يسمونه العرض، وهذه أداته غالبا. والتحضيض الحظ يقولون هذا أبلغ من العرض، أقوى من العرض، مثل ما نقول إحنا تلزم عليه بقوة. العرض بس مرة واحدة، التحضيض لا، مرة اثنتين وتلزم عليه وتحثه، هذا معنى التحضيض. وأداته غالبا هي هلا، يسمونها أداة تحضيض، هلا تزورنا، هلا تأتينا. تمنى التمني، أداة التمني ليت. وارجو الرجاء غالبا يكون بلعل. ألا ليت الشباب يعود يوما فأخبره، فعل المضارع منصوب بعد فاء السببية سبق بالتمني. لعلي أبلغ الأسباب أسباب السماوات فأطلع، طلع فعل المضارع منصوب بعد فاء السببية سبق بالترجي، لعلي أبلغ الأسباب. كذاك النفي قد كمل، النفي هذا قسم ثاني كما ذكر عندك في رقم 3 في جواب نفي أو طلب. الطلب في هذه الأشياء 8، الأمر والدعاء والنهي والسؤال والعرض والتحضيض والتمني، أو 7 أو 8 عفوا 8. هذا ما يتعلق
نصب الفعل المضارع. إذن أدوات النصب المتفق عليها هي 4: أن ولن وإذن وكي. مباشرة كل ما جاء فعل مضارع بعد هذه الأدوات فعل مضارع منصوب بهذه الأدوات بدون تفصيل. أما الذي فيه التفصيل هي بقية الأدوات: لام التعليل، الواو، الفاء، ثم، أو، حتى، لام الجحود، فاء السببية، أو المعية، أو العاطفة إذا كانت تصلح مكانها إلا أو إذا. هذه هي التي فيها الخلاف، إما أن تقول منصوب بهذه الأدوات أو منصوب بأن مضمرة. والله أعلم. صلى الله وسلم على نبينا محمد. وغدا سنتكلم عن جوازم الفعل المضارع ونوزع عليكم ورقة مثل هذه الورقة. إذا كان أحد عنده سؤال قبل ننتهي. نعم. أي. إلا المعية، يعني لا نجمع بين الرد والتكذيب. أي. أي مع الكذب. نعم. في سؤال كيف؟ دلالة السياق. أن تقول الطلاب لا يلعبون بالكرة، هذا نفي، تنفي لعبهم بالكرة. النهي أيضا السياق: لا تلعب بالكرة. الغالب أن هذا هو الضابط في الفرق بين النفي والنهي. نعم. مناطق للفعل المضارع. لا، كل كلامنا هنا درس اليوم عن الفعل المضارع. الماضي ليس له علاقة بكلامنا. الأمر، الأسماء ليس لها علاقة بموضوع درسنا. هناك نواصب مختصة بالأسماء، تنصب الأسماء مثل إن وأخواتها، كان وأخواتها، لكنها متعلقة بالأسماء. أو ظن وأخواتها، أفعال أفعال القلوب وأفعال الرجحان وغيرها، تلك مختصة بالأسماء. هذه متعلقة بالفعل المضارع فقط. طبعا فعل الماضي وفعل الأمر مبني ليس له علاقة بالنصب، والأسماء لها علاماتها مختصة بها. والله أعلم. صلى الله وسلم